الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وهذا هو الدرس 17 في الرقية، فمع درسين يعني ليسوا في الترقيم، درس في العلاج النفسي وفيديوين في خطف الجن، إضافة إلى 16 من 1 إلى 16 دروس في الرقية. فانتهيت والحمد لله من بيان ما عندي في الرقية، والآن إن شاء الله سأجيب عن الأسئلة التي طرحت في هذه الدروس. وأما الأسئلة التي وقعت الإجابة عليها أثناء الدروس فلن أعيد إجابتها، ولكن ما لم تقع إجابته. فالسؤال يعني كيف عن الترجمة؟ الترجمة موجودة لكل الفيديوهات بجميع اللغات. تدخلون في بارامتر وتختارون اللغة فتجدونها إن شاء الله. فأول سؤال يتكرر، الناس يطلبون مني الخطف وكذلك الاتصال بي. فالحمد لله عندنا مراكز في تقريب 40 دولة في العالم، فعليكم أن تتصلوا بأقرب الناس إليكم، والقائمة كلها على موقعي. هذا هو الموقع، وتجدون قائمة المعالجين في كل قارة وفي كل بلد، فاتصلوا بأقرب الناس. والمعالجين ليس كلهم عندهم الخطف، لأن يمكن الإنسان يبدأ في العلاج ويبدأ في مركز الرقية بالحجامة وبالقراءة والماء والزيت والسنة والبخور، ثم يجتهد حتى يحصل على الخاطف. وربما الخاطف كذلك يكون غائب أو يقع شيء فلا يبقى خاطف، فالخطف ليس دائما متوفر، ولكن اطلبوا ممن أقرب منكم من هو الذي عنده يعني الخطف حتى يقوم لكم بالخطف. وكما يفهم الجميع لا يمكن لي شخصيا أن أقوم بهذا لكل الناس، فأنا مشغول أكثر الوقت بالمرضى الذين عندنا، الذين يأتون عندنا، وبعد هذا الإنسان يحتاج إلى الراحة، وكذلك حتى الخطاف يحتاجون إلى الراحة. فأحيانا يعني أكثر الأحيان لما نكمل اليوم لا يبقى لنا استعداد حتى نواصل لغيرنا. ثم يعني الاتصال بي، يعني كذلك على الموقع تجدون دائما أين أنا. فأنا أقيم في تونس في شهري 7 و8، يعني في الصيف، وبقية الوقت أنا متجول في العالم، فترون يعني أين أنا. ومن شاء أن يأتي إلى تونس في هذه أشهر الصيف حتى يقيم في المركز أو يبقى في أي مكان ويتعالج مدة أسبوع، أسبوعين، شهر أو شهرين، فمرحبا به. على كل حال إذا تسافرون فلا يعني مع مشكلة الإرهاب في كل مكان يجب أن لا تظهروا أنكم جئتم للقرآن وللرقية وللإسلام، بل تأتون كمثل السائح، مثل السياحة العادية. وعلى كل حال الاتصال هو دائما موجود يعني على الويب سايت. والذي يريد أن نأتي عنده للرقية فأنا لا أتنقل لعلاج الأشخاص، ولكن فقط للحملات العامة، فحتى نأتي إلى بلد يعني
ستكون حملة عامة لكل الناس، لمن يريد أن يأتي للعلاج وكذلك للتكوين، فيحتاج إلى مكان نقيم فيه ووسيلة لإخبار الناس، وكذلك يحتاج إلى يعني إطار قانوني، يعني حتى يكون مسموح من طرف السلطات، حتى لا يكون لنا عائق. فهذا في تنظيم الحملات. السؤال الثاني: ما تأمر النساء بالنسبة لأنفسهن في مجال الرقية؟ هل تنجح ترقي المرأة نفسها؟ فالمرأة تقوم بكل الأعمال في الرقية. نحن دائما نحتاج النساء على الأقل ليقومن بالحجامة للنساء، وكذلك لتفسير العلاج واستقبال النساء، ولكن يمكن للمرأة أن تقوم بكل شيء. طبعا فيه النساء الخطاف، وفيه النساء التي يقرأن على الخطاف، وفيه النساء التي تقرأ الرقية على المريضات. ولهذا توجد في بعض النواحي مراكز للنساء وليس فيها رجال، وهن يعالجن النساء والأطفال، فليس فيه حرج. أما قيام المرأة بالرقية وقت الحيض فيعني الأفضل ألا تقوم، ولكن إذا اضطرت فتقوم به. ثم سؤال آخر: هل يطرد الملح الجن من البيوت أو المحلات التجارية؟ علمي في هذا الباب أن جن البحر لا يتأثرون بالملح ولا بماء البحر، ولكن جن البر هم يتأثرون بماء البحر والملح فيعينوا في إزالتهم، ولكن هذا التأثير محدود. ولو تقرؤون بعض الآيات الإضافية على الماء فستحصلون على نفس الفائدة من إضافة الملح. فلهذا أنا لا أستعمل الملح، وأنصحكم أن تركزوا وأن تعتمدوا على الآيات ولا تعتمدوا على الملح وأشباه ذلك. السؤال الآخر: هل يمكن أن نجعل نوعين من الماء ونقرأ عليهما، يعني ماء للشرب وماء آخر للغسل ولرش البيت؟ فيمكن يعني تعمل الماء من الحنفية حتى تغتسل به وترش به البيت، وتعمل ماء من الزجاجات حتى تشرب منه، وكذلك ماء خاص للرضيع. ويمكن أن تعمل كذلك الزيت والبخور والكحل والعسل والعطر، وكل ما تريد الأشياء المختلفة تجعلها أمامك. يمكن أن يكون ماء لك وماء لغيرك، يعني ليس فيه أي مشكل. فقط كل الأشياء التي تقرأ عليها يجب أن تكون أمامك على بعد النفس حتى يلحقها النفس فتقرأ، وفي الأخير تنفخ فيها كلها. ثم سؤال: يعني لما نسمع كل هذه الاعترافات من الجن والشياطين، كيف يمكن أن نعرف أنهم لا يقولون الحق وأنهم يكذبون حتى يخلطوا الأمور على المسلمين؟ فإخواني، قول أن الأصل في الجن هو الكذب هذا ليس صحيح. وقول النبي صلى الله عليه وسلم: صدقك وهو كذوب، فهو يتعلق بالشيطان، لأنه كان الشيطان الذي قبض عليه أبو هريرة، والشيطان لغواية الناس ولإضلال الناس طبعا يكذب، كما يقول تعالى: يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. وقال كذلك: وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم. فالشيطان حتى يضل الناس ويأخذهم إلى جهنم فيكذب عليهم، هذا عادي وأصلا يعني في الإضلال. أما في غير ذلك فليس أصلهم الكذب، والجن ليسوا أكذب من البشر. وفي حالة الرقية والصرع والجن يتكلم على المريض والراقي يضربه ويقول له أخرج عدو الله، فطبعا هذا الجن سيأتي بأي كلام ويقول ما تريد حتى تكف عنه، فهو يريد أن يتخلص من هذا العذاب، فسيقول لك خرجت وأسلمت. وربما حتى لو خرج فالساحر سيضطره حتى يعود إلى المريض أو يترك الإسلام فيعود، فيعتقد الراقي أنه كذب وأنه ليس فيه فائدة من المناقشة مع الجن، ولكنها الحالة التي تجعل الجن يكذب هكذا. وأما لما يقول الجن: نعم نحن سنقتل المسلمين
ونحن ننتظر الدجال، ونحن فعلنا كذا، ونحن تسببنا في هذه الحرب، فهو يتبجح ويفتخر بما فعل، ولا يظن ولا يعتقد أنك ستستعمل هذه المعلومات ضده. فهو يتكلم يعني من مفرط الثقة في نفسه. فهذا الكلام يعني صريح، كلام صريح ليس فيه كذب. ولكن وإن كان الجن يصدق ولا يحاول أن يكذب، فكذلك معلوماته يعني ليست وحيا وليست يعني حقا مطلقا، بل هي شهادة مثل شهادة البشر، وقد يكون مخطئا في بعض الأشياء، وقد تكون نظرته محدودة، أنه ينظر من زاوية ويخبرك بما يعرف وبما يرى، ولا يعرف الزوايا الأخرى. ولهذا يعني مثلا لما نأخذ الجن في مكان ما ونقول نحن نريد أن نحضر كل جن السحرة في هذا المكان، فنحضر ثم يقول لك انتهى. فهذا لا يعني أن كل السحرة في تلك المنطقة لم يبقى عندهم جن، فقط يعني هذا الجن الموجودين لا يرون غيرهم. وهكذا عالم الجن هو يعني كأنه كل ناحية منغلقة على نفسها ولا يدرون ما يقع في الناحية الأخرى. فلما يقول الجن أنه قد انتهى الجن يعني من السحرة أو حتى من المريض، يعني أنه لا يرى غيرهم، وبالنسبة إليه قد انتهى. أما في الواقع فطبعا يعني سنجد أن يوجد جن آخرون يعني كثيرون لا زالوا موجودين. فهكذا يعني معلومات الجن. وفي شيء آخر، لما في عملية الخطف، فالخاطف هو أسر الجن في جسمه، فلما يكذب الجن يشعر به الخاطف. ومثلا إذا قبل الشهادة وهو غير صادق، فكثيرا ما يتكلم الخاطف ولا يقول لا، إنه يكذب، إنه منافق، إنه لم يسلم، فنقرأ عليه زيادة حتى يسلم حقا أو يموت. فهذا شيء كذلك يعني في عملية الخطف. هل مسموح القراءة بالتسجيل على الماء؟ يعني مسموح، هو ليس فيه مانع أنه محرم، ولكن يعني القراءة بالآلة لا تكفي لرقية الماء، لا تكفي. يعني تأثير الآلة ضعيف جدا، ربما 10% أو 5% من قراءة الإنسان. ولهذا لا نعتمد على الآلات للقراءة يعني على الماء، وكذلك على المرضى، وإن كان فيه تأثير على المرضى. ولكن إذا كان الإنسان وحده ويصعب عليه يعني القراءة وقراءة كل الآيات، فاقرأ أنت بنفسك ما تستطيع على الماء، وفي نفس الوقت اعمل تسجيل للرقية، ونفس الوقت أنت تقرأ. إذا كان الإنسان مثلا لا يقرأ، لا يحسن القراءة في المصحف، وليس عندك من يقرأ، فتقرأ أنت الآيات التي تعرفها والتي تصلي بها مدة 20 دقيقة أو أكثر، وفي نفس الوقت تجعل آية حتى تكمل لك القراءة. أما أن تعتمد على الآلة وحدها، فرأيي ومعرفتي أنه لا يكفي حتى يرقى الماء. هل يجوز أن تقول اللهم ارحم أموات المسلمين من الإنس والجن المسلمين؟ طبعا هو الدعاء، وليس فيه يعني أي شيء أن يمنع أن تقول هذا الكلام. ولما تقول اللهم ارحم المسلمين، فهذا الكلام يعم الإنس والجن ويعم الأحياء والأموات، إلا إذا كانت نيتك أن تقصد فقط المسلمين من البشر والمسلمين الأحياء. ولهذا ولكن إذا تريد أن تزيد فتقول اللهم ارحم المسلمين من الإنس والجن الأحياء منهم والأموات، يعني نعم، وإنوي الذين لم يولدوا، يعني كأنك تقول اللهم ارحم المسلمين يوم القيامة، حيث يكون الجميع موجودين من بداية الدنيا إلى آخرها، ومن الإنس والجن. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من استغفر للمسلمين والمسلمات كتب الله له بكل مسلم ومسلمة حسنة، فادعوا كذلك للجن فهو خير لهم وخير الفائدة لكم كذلك إن شاء الله. هل يتسبب العين
في عدم نمو الجسم. نعم، وسبحان الله بعض المرضى مصابين بهذا جسمهم توقف عن النمو في سن 5 أو 10، وبقي جسمه كجسم الطفل، وهو يعني ليس فيه قوة وهو صغير. والمرأة كذلك سبحان الله كبرت ولم يتغير جسمها إلى جسم المرأة. فهذا موجود، قد يتسبب فيه العين، وقد يتسبب فيه السحر، وكذلك قد يتسبب فيه الجن. إذا كان الإنسان أصابه جن إصابة قوية فقد يكون هذا الأمر. حفظنا الله وشفى مرضانا. ثم نريد علاج كثرة الغضب المؤدي إلى ارتخاء الجسم. كثرة الغضب المؤدي إلى ارتخاء الجسم، يعني يمكن أن يكون الغضب بسبب السحر، ويمكن أن يكون بسبب العين. إذا أصيب الإنسان بالعين في يعني شخصيته أنه هادي فيتسبب له في الغضب. ويمكن طبعا الجن يلبس الإنسان. والغضب كذلك يمكن أن يكون من العوامل النفسية، يعني لأن الإنسان يعني عاش في أسرة كثر فيها الغضب وكثر فيها العنف، فيصير هذا يعني حتى تكيف يعني بهذا الشيء. فالذي هو متعلق بالحالة النفسية يجب أن نعمل له العلاج النفسي حتى يزول. وأما ما كان متعلق بالجن والسحر فنعالجه علاج السحر والجن ويعني بالماء. والغضب يكون كثيرا ما يكون من السحر المأكول، فتجد يعني إصابة المعدة مرتبطة بالغضب، حتى يقول الأطباء أو بعض الأطباء أن الأعصاب هي تسبب يعني القرح، بينما هو السحر المأكول الذي يسبب القرح وفي نفس الوقت يسبب الغضب. فكثرة شدة الغضب الذي يسبب ارتخاء الجسم فيعالج يعني مثل كل أنواع الغضب. الله تعالى يوفقنا. والسؤال الآن: هل يمكن أن تصف الخلل العصبي يعني وشدة الخوف، ما هو السبب وكيف يعالج؟ فهذا يعني هذا الخلل العصبي يعني كذلك إما أن يكون بسبب السحر والجن، فيحتاج إلى الحجامة على الرأس وعلى القلب، لأن يكون هذا مركز المكان. ونضيف في آيات الرقية: وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب حتى تتقوى شخصية وعقلية الإنسان. ونضيف كذلك الآية: وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم، الآية 14 من سورة الأنعام، حتى يسكن ويهدى. وما كان متعلق بالصدمات النفسية فعلينا بالعلاج النفسي، وهذا العلاج النفسي مفيد جدا. ندعوكم حتى تنظروا إلى ذلك الفيديو الطويل. فوفقنا الله تبارك وتعالى لكل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.